بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا وصفة جديدة، وصفة كلنا بنحبها وشكلها بتبقى طعمها حلو وشكلها حلو. اهو معانا اهوت العجين بتاعنا اهوت. طبعا العجين بتبقى ايه؟ عبارة عن دقيق ولبن وسمنة، بنحطهم كلهم على بعض وبنعجنهم اهوت. وهنفرد بقى ايه، واحدة واحدة قدامكم اهو. هنفردها بالبطاطا او بالنشابه ديت اهو. وسيبناها تخمر وخميره، وحطينا لهم خميره، انا نسيت ان اقول لكم ان انا حاطه خميره. ماشي. وهفردها كده اهو زي ما انتم شايفين اهو، بتتفرد معانا بكل سهوله اهو. ماشي. خلاص بعد ما فردناها كده معانا بقى ايه، بعد ما فردناها بكل سهوله كده معانا الصاج بتاعنا اهو، ده اهو، ده الصاج. وهنروح حاطين عليه الايه، اهو كمان مره اهو، سمنه على بيض، زبده، حسب رغبتك بقى، عايزه تزودي عايزه تقللي، بس ايه خليكي في المظبوط يعني، حاجه تكون ايه مظبوطه كده احسن. هيطلع معاكي طول ما انت بتدهني الوش زبده وبيض كده، بيطلع معاكي تحفه. ده كان العشاء بتاعنا، كنت عامله عشاء خفيف كده، هجيب لهم عسل وجبنه وتعشوا. بص اهو بعد ما فردناه حطيناه على صاج اهو زي ما انتم شايفين. انا عملت 2 على صاج اهو. ماشي. معانا ايه تاني بندهن بقى الوش بتاعه ايه؟ بصوا دي سمنه، سمنه زبده على بيض. ماشي. بناخد كده اهو وبندهن الوش بتاعه كده زي ما انتم شايفين اهو. البيض بالزبده على الوش بتاعه بيبقى تحفه وجميل وبيطريه كمان اهو زي ما انتم شايفين كده. وعلى الناحيه التانيه اهو اهو. ده طبعا بعد ما سيبناه يخمر. ماشي. البيض والزبده دهنا الوش بتاعه اهوت اهو، كله كده تمام اهوت. اقرب لكم الكاميرا على الواحده اهي اهو زي ما انتم شايفين كده البيض مع السمنه. وهنخش بقى ايه على الفرن بتاعنا اهو. هوريهولكم هو في الفرن برضك بيبقى عامل ازاي. بصوا هو في الفرن عامل ازاي. فرن البوتاجاز اهو، عاملاه في فرن البوتاجاز، مش في فرن فلاحي ولا حاجه، ولا في فرن الغاز، فرن البوتاجاز بتاعنا اهو. شوفوا المنظر. ده لسه اهو الوش بيحمر اهو. هسيبه يستوي بقى. بصوا يا جماعه الطراوه بتاعته عامله ازاي، شكله عامل ازاي، تحفه. شفت طري ازاي، عامل شكل الفطير بتاعنا، بس ده فطير ده بالسمنه الفلاحي او بالزبده. ده جميل وطري ازاي. وبصوا عاملين ازاي، هو سخن دلوقتي اهو اهو معانا اهو، جميل. وعيالك هيحبوه وهيستطعموه اهو. ده شكل الفطير بتاعنا بعد ما خلص. فطير دماسي. اللي عايز الوصفه يكتب لي وانا اقول له الوصفه.
انا عملت لكم كمان مره اهوت، هفرده قدامكم اهو. المهم ان احنا ما نخليهوش تخين ولا رفيع، بسمك ايه مثلا 1 سنتي السمك بتاعه. هنحطها على جنب لحد ما اللي في الفرن ايه تطلع. بنجيب رشه دقيق بردك على الطبليه بتاعتنا او على الترابيزه او على الرخامه عادي مفيش مشكله. شوفوا ماشي معاكم ازاي، سهل جدا. العجينه بتاعته طريه وجميله وناعمه كده، بصوا المنظر. اللي يعرف حاجه عن الفطير الدماسي ده يقول لي بتعملوه ازاي. اهو كده الفرد بتاعه هو لا بنعمله تخين قوي ولا رفيع قوي. هنحط على وشهم السمنه والبيض ونحطهم الفرن.